مثلا احنا في الكليه دلوقتي درسنا كل اللي احنا خدناه ده نظري، الورقه والقلم، وفهمنا يعني ايه، وبرده هناك برده في الملعب بننزل نشتغل عملي. نيجي هنا بقى نطبق عملي مع الاولاد. احنا هناك كل ما نطبق عملي بالنظري كل ما لا فكره على النظري طبعا الوعي والادراك عندك بيعلى. لا انا خلاص انا فاهمه انا هعمل ايه، انا خلاص انا كده حطيت رجلي على اول طريق، فانا فاهمه انا همشي ازاي. وهتكتسب طبعا خبرات اكتر كل ما تشتغل اكتر وتاخد معلومات. ان التدريب بتاعكم المفروض يبقى قد ايه؟ مدرس السنه كلها. السنه كلها ورابعه كمان؟ ورابعه كمان. طيب قولي لي بقى انت بتحلمي بايه في البدايه كده؟ انت اسمك مها. قولي لي كابتن مها، انت بتحلمي بايه في اللي جاي؟ بحلم طبعا اكون مدربه كره قدم، اكون ابني اسمي، اعمل اكاديميه باسمي، ويكون بنات وولاد الاثنين وبس. نفسك تعملي اكاديميه؟ اكاديميه كره قدم. انا شايفاكم مش خايفين ما شاء الله. لا بصراحه لا. ثقه. ما هو بصراحه الكليه هي اللي ليها الفضل في ده طبعا، ان هي علمتنا ازاي نعرف نثق في نفسنا ونعرف نتكلم، لان احنا كنا داخلين الكليه ما فيش واحده فينا بتعرف تقف تتكلم الكلمتين دول على بعض.